عيدك مبروك يا بان. عيدك مبروك يا بريوشة. قديش لميت مهبة؟ أنا لميت كان 20 دينار، وانت يا بان قديش لميت؟ أنا لميت 40 دينار نمشي بيهم لدحدح. أنا نحب نلعب سفينة مجنونة، وانت يا بان؟ أنا نحب نلعب كراهب. الحمد لله وصلنا لدحدح يا بان. ايه يا بريوشة، باش نعملوا جو. هيا اختار لعبة يا بان. هيا نلعبوا الكراهب ومن بعد العجلة الكبيرة. شد روحك يا بان، كرهبتي قوية. انت شد روحك يا بريوشة. يا بان، نخاف من بلاصة عالية. ما تخافش يا بريوشة، أنا معاك. يا بان، العجلة ما عادش تتحرك. يظهر لي تكسرت. يا بان، باش نموتوا. ما تخافش يا بريوشة، توا يتصلح. استنى شوية، تحب تعرف شنو باش يصير لبريوشة وبان؟ اكتب جزء الثاني في التعاليق. وشكرا على المشاهدة، وما تنساوش لايك ومتابعة، وعيدكم مبروك.